متتبعين على الصفحة الرسمية على الفيسبوك. أهلا وسهلا بكم في لقاء رياضي جديد من برنامج ستار صغار. My name is عطاء الله ناجي. I am 10 years old. I study in طيب المهيري school. I play with براعم الاتحاد أكاديمي. قديش عندك في أكاديمية براعم الاتحاد؟ عام. قديش معدلك عطاء؟ 1788. 88 ما شاء الله. مثالش تقدم تحية للمعلمين متاعك، شكون المعلمين متاعك؟ سيدي منير عمور وأنستي عواط. شنو هو الفريق اللي تحبه في تونس؟ بن قردان. شكون اللاعب اللي يعجبك في الاتحاد الرياضي بن قردان؟ خالد يحيى. والبرا الفريق الأوروبي شكون؟ البارسا تحب؟ لا ريال مدريد. تحب ريال مدريد؟ علاش تحب ريال مدريد؟ خاطر فيها لاعبين قوى. زيدان. واحكي لنا شوي وقت لو كنت تدرب في الأكاديمية ريال مدريد. كنت نلعب وباسات وكنت ايه. طلع علينا ييرو و بيلي كارم بيلي. لا كم مرة جاي مقابل. ايه سمي لي تشكيلة ريال مدريد ترى عطاء. في الجول نافاز وفي الدفاع كارفاخال وفاران وسيرجي راموس ومارسيلو. في الوسط كروس وكاسيميرو ومودريتش. وفي الهجوم بيل وبنزيما ولوكاس باسكيت. وشكون اللاعب اللي تحبه يجي لريال مدريد؟ مبابي. ليش تحب مبابي؟ خاطر قوي وكان يدخل معاهم يولي فريق معشق. عاش ينهزم يرجع الشامبيونز ليج. ايه عطاكي ان شاء الله بعد ما تكبر شنو واش تحب تولي؟ طبيب. نحب باش نعالج المرضى والأعمى والأطرش باش يولوا على بس اليوم يشوفوا. صحيت عطاء. وكرويا؟ كرويا نحب نلعب كرة قدم. والحقيقة بوك شجع فيك أكثر ولا أمك أكثر؟ ديما يشجعوا فيا. ايه. واش تحب تقولهم؟ نحب نشكرهم ديما. ايه. أعطينا كلمة الختام عطاء. نسلم على مدربيني ومعلميني وأهلي، أمي وبابايا وسيدي نور الدين وسيدي رضا وسيدي منير عمر وأنستي عواطف وكل اللي قرروا. قاعد معناتها يخدم بكل جدية، قدامه مستقبل كبير ما شاء الله عليه. ناجح في قراءته ونتمنوه كما ينجح في قراءته ينجح في الكرة. معدل ما شاء الله 17 في ذرية 88 على ما نعرف. لا بالنسبة لعطاء عنده ميل للوسط الميدان متقدم، فهمت، وعنده المواصفات ما شاء الله البدنية والفنية معناتها. نتمنى له ان شاء الله مستقبل واعد ويكون في المستوى ان شاء الله ويمثل الجمعيه كيف ما مثل باباه قبل معناتها الاتحاد ان شاء الله. هكا مستمعي دفاع متتبعين على الصفحه الرسميه نكونوا انهينا حلقه اليوم من برنامج ستار صغار، وان شاء الله عطاء باش يطلع لنا ملاعب كبير كيما بوه وطبيب زاد.
سعادة FM